نوجه تحية للشعب الجزائري، نقولوا لهم نهنيهم برمضان، نقولوا لهم ان شاء الله عيدكم مبروك بالمسبق، وكل الحب اللي كنوه لهم، وهما يعني c'est nos cousins، c'est nos frères، c'est nos sœurs. Donc فرحانة برشا اللي انا قاعدة نوجه لهم في التحية هذيا، وان شاء الله تجيني الفرصة ونوجهها لهم sur place.